اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته، وسألك فأعطيته، وتوكل عليك فكفيته. يا من كفانا كل شيء، اكفنا شر الأمراض، وأعذنا من سيء الأسقام، ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلاء، والشفاء من كل داء، وأن تحفظنا من كل وباء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام، ومن سيء الأسقام.